وسامعوا سمعوا يا البنات، سمعوا، جبت لكم الجديد، جبت لكم الجديد على الافراغ. اليوم كان واحد النهار مشحر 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 على الافراغ. ساعات تشوفوا لي عمو اليزيد واش راجل ولا ماشي راجل. هما الوها الوها الو بشلاغم بشلاغم كيكونوا عند الرجال، اما اللحيه هي عند الجديان. كتسمعوني؟ اليوم نهار مشحر، كاين الجديد في هذا الفيديو، كاين الجديد. خاصكم تكملوا حتى الاخر، وما تنساونيش ال like، وما تنساوليش ال partage، وما تنساوليش ال comentarios. ال comentarios، كتبوا كتبوا كتبوا، غير كتبوا غير كتبوا، المهم غير كتبوا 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 يا البنات، كتبوا يا البنات، كتبوا يا البنات. وكاين الجديد، وجبت لكم الجديد، جبت لكم الجديد على الخابيه اليوم، خصوصا هذا النهار هذا كاين الجديد في الافراغ ان شاء الله يا ربي. تشوفوا الرجولة كيفاش نيه. المهم نعطيكم التحية ونرجع معكم. السلام عليكم الحبايب ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وتحية لكم كبيره، وتحية للبنات ديالنا المناضلين جيش الحق، تحية لكم كبيرة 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 والله العظيم، للاخوة والاخوات كاملين، والاخوان الجزائريين وتوانسه والمغرب العربي كامل اللي كيتفرج فينا كامل. تحية لكم من القلب، من القلب للقلب، من القلب للقلب. البنات، انا كنوصيكم، راه فرعونا فرعونا القنوات، والله العظيم لا كنهضر من يعني وربي شاهد عليا، راه عرفتي القنوات ديالنا مفروعين بالصرف الصحي، لان الصرف الصحي كما كتعرفوهم عندهم groupe الصينية عندهم، يعني هذوك عصابه، يعني بالمعنى هيدا عصابة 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 الكترونية، وكترأسها جوج ديال العائصات، فهمتيني؟ كيترأسها جوج ديال العائصات، ستيلو والمداد ديالو، ستيلو والمداد ديالو هما اللي كيترأسوه هاد العصابه. الله يجازيكم بالخير، اللايكات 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 وال partage وال comentarios، يعني المهم كتبوا كتبوا comentarios، المهم كتبوا comentarios وصافي، هادشي اللي كاين. المهم ندخل معكم في الموضوع. اليوم كان واحد النهار اللي مهم بزاف بالنسبة للافراغ، وكاين الجديد في الافراغ، يعني غيتوقف الافراغ وان شاء الله غتشوفوا الجديد. ولكن انا من هنا كنقولها لمحمد وكنقولها لعمو اليزيد، طلبوا التعويضات ديالكم وما ترجعوش لديك الخربه. انا هذيك رجعت عندي خربه، ما ترجعوش لديك الخربه، عطيها لهم، الله يجعلهم يتحرقوا فيها، يشعل فيهم العافيه. هما شعل العافية دابا بيناتهم. السيد اللي باباه عنده، اللي بنو عنده القناه، جا الصعب قال لك علاش غيدي هو جوج الاراضي تمايا وبالديور وهادي وهادي، وحنايا ما دينا والو، علاش شعل لهم تما بيناتهم دابا حاليا؟ لان السيد داك اللي بنو عنده القناة خصو ديك الارض فين هي راضية محمد. ها انتينا والله ما طلع ساهل، ولا طلع ساهل، ما طلعش ساهل مرة. هذاك قال لك العينين المحنيين هما المخليين، قال لك دوز على الواد الهرهوري ما دوز على السكوتي، فهمتيني؟ واد الهرهوري غتعرفوا فين غتصطام، اما السكوتي هذاك هو اللي يديك في ورا الشمس. هي هذا ديالو ارم، وكمي كيجي الكاميرا بغرطو كيحمي ديك العينين ويدير لي ديك الراس بحال زعما بصح. والسيد خدم خدمتو خدم خدمتو خدم خدمتو، اخر ساعة زدقات لك خاوية يا وليدي، زدقات لك خاويه، تخبعتي انت وبنك، ايتو كتبانو انت لا بنك، زدقاتكم خاويه. قلتو راضية غتخليها مخضره ومنعنعه تما، وغنمشيو نعملو فيها السيلفي ونعملو فيها الفلوقات والفيديوهات. اخر ساعة خشاتكم الصباح في عينكم، خلاتكم هجراتها لكم، رجعتها مهجوره، رجعتها بحال شي دار منسية في شي خلا، عرفتوني؟ وعاد الرئيس ديالكم الصغير كحواش العقل ديما هو دابا شحال هادي، سمعتوني؟ المهم خلي هادو نرجعوا للافراغ. عمو اليزيد محمد، طلبوا التعويضات ديالكم، خرجوا بحالكم ديك الدار. هذيك الدار انا شخصيا غير مناسبة للسكنه ديالكم، لان احنا بغينا لكم شي حاجة ما احسن، موطع يكون عالي ومفجج ما احسن من هذاك مغطوس، وعاد بنادم عاسس عليك من تما من فوقي، ما تقدر تعمل حتى شي حاجه. بنادم عامل لك الكاميرا في وسط عيني يخشيها لك في وسط بيت النعاس، هذاك يبعد من تما. طلبوا التعويضات ديالكم. وعمو اليزيد راجل ونص والله العظيم، ولا الشلاغم ما سماوك بوشلاغم، تاتينا بوشلاغم، لان الشلاغم كيكونوا عند الرجال تحية، ما كيكونوش عند الجديان. الجدي قولوا الجدي واش طلع الشلاغم؟ والله ما يطلع الشلاغم. جدي حدو حد اللحيه، كتسمعني؟ يعني كيعجبني انا عمو يزيد وقف على شغله بيدو بيدو، هذاك اللي كتعجبني فيك الله العظيم، تبارك الله عليك. المهم كاين اليوم كاين يعني جديد في الافراغ والصالح ديال محمد واليزيد ان شاء الله يا ربي يحيب، الله يسمعنا خبر خير. غير نعرف شني كاين غنبلغكم باللي كاين غنبلغكم. اما الغزال ما بقاش كاع كيبان في اليوتيوب، وهرب هرب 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 وجري جري جري، يا ناري، جري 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 هرب السيد، هرب ما بقاش كيبان مره. والله ما بقى عنده الوجه، والله ما بقى عنده الوجه. ما كومونتاريوس شني عاملين له في الفيسبوك وشني عاملين له في انستغرام، شوهوه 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 شوهوه، شني عاملين فيه زعما. اش غادي نقول لكم، والله العظيم الله يعطيكم الصحه، الله يعطيكم الصحه، الله يعطيكم الصحه، لان داك السيد هذاك هادشي هذا الجرم اللي عمل زعما ما يتغفر لا في الدنيا لا في الاخره. عمل واحد الجرم ترش عائلة كاملة من دار، ترش عائله، ترش الاخوان مع بعضياتو. ودابا هو مشبكها هو وباباه ديال هذاك اللي عنده القناه. ومشكلة فين هما، انا داك كيعجبوني على مصلحتهم، على مصلحتهم. عرفتي الدفتر كيمسحوه، كيكون بالمداد مكتوب كيتمسح على مصلحتهم. اليوم كيتقاتلوا لا غدا كيبانوا كيضحكوا على مصلحتهم. يعني انت صور معايا وانا نصور معاك، انت كتطلع لي المشاهدة وانا عاود كنعمل لك الدعم في القناة ديالك، يعني ما تبقاش تصور بوحديتك. هادشي عايشين غير هيدا، غير هادشي عايشين. غنرجع عند محمد، غنقول لك اخي محمد تبارك الله عليك، تينا زعما الصراحة الله يعني راجل من ظهر راجل. هذا اللي غنقول لك. الحاجة الوحيدة اللي غنصح بها راضيه، غنصحك بها هنايا اختي راضية في هنايا في القناه، حسن ما نعيط لك نقولها لك، ولكن غنعيط لك نقولها لك. من الاحسن اختي راضية، انتينا عيانه ومثقله والدروج والعيال طالعين هواديك في الدروج غيعياو، من الاحسن داك الكراج اما هذاك اللي مجدود اللي ما عليتلوش ال rideau، هذاك الالم مشروك عليا اخر كنظن. المهم الكراج من الاحسن واحد الاتجاه تخملو اختي، وعمل تما التربط ديالك غير شي ثلاثة التربات هيدا، وعمل الجليسه تمايا، وعمل واحد الكوزينة تمايا، واخا ماشي اللورنيه، يعني غير شي لوحة هيدا عملها هيدا في الحيط، عملها بحال شكل اللورنيه وداكشي، نزل فيها الشيعات ديالك كتحتاج دابا ساعه، نزل فيها لي اما، نزل فيها الزيت، نزل فيها كلشي ديالك، باش من تخرج برا طيب تجبر كلشي. راه متبقاش اختي طالعه ودا في الدروج، طالعه ودا في الدروج، راه انتينا غتعيا. وعاد مسكينه والله العظيم الا رجلين ديالها تنفخوا لها وتنفخات الطبريه كاملة صراحة الله، يدا منفوخين رجله منفوخين، ديك التماره طلعوا الهبط في الدروج. يا اختي راضية من الاحسن عمل جليسه في الكراج، وعملت تما الكوزينة وفوقي خليه غير طلع تنعس، سواء بالنهار سواء بالليل، المهم طلعي تنعس، دوز العشية النهار كامل تحت. وعلى برا من الاحسن كنت تعمل شي بغرت شي طبيعة هيدا، شبر شي موطع يكون مزيون هيدا بغرت الطبيعه، وعمل شي دراقه ديال القصب، العدله ديال القصب يعني من فوقي، باش ميتصور ما تكونش العائلة فوق منك. فاش اللي كانت عندك الداليه كنتي كتصور صراحة الله تحت الداليه يعني مظلله. دابا لا، الا كانت انا ماشي تصور. ولكن عجبني الفيديو ديال اليوم، يعني عندكم الظل، يعني واخا سمعتكم قلتوا تطلعوا تصليو العصر وتهبطوا، يعني داك الشيء كان قبل العصر ديك الغدا وداك الشيء، ولكن كان كاين الظل، يعني الدار مظلله مزيونه. ولكن كخصكم تشبروا شي موطع يكون بغرت الطبيعة اختي راضيه، وشبروا دوروه بالقصب غير من فوقي بالقصب هيدا، سقفوه بالقصب وداك الشيء، وعملوا فيه ديك المحبقات هذا من الجناب وداك الشيء، غيجي منظر مزيون التصوير. والله يعاونكم اختي، تيعمل لكم تيبدل لكم ربي شي ساعة ديال الخير وتعنوا ديالكم، ونشوفوكم فرحانين فيها، ونشوفوكم نشطانين، ونشوفوكم كطلعوها طوبة بطوبه مع بعضياتكم. وانا متاكدة واخا تشري شي طرف الارض، واخا يكون بحال الصحراء، غتردو جنه، لان داكشي من القلب، داكشي كيخرج من القلب. وكاين اخو عنده منياش وما كيعرفش كيفاش يعيش حياته، كيما ديك الصحراء اللي مشيتو لها، يعني بحال الصحراء ديك الدار. نجاوب المتتبعين في التعاليق اللي كيقولوا محمد يعني عنده باه عنده الاراضي وداك الشيء. هذوك الاراضي اللي كيمشي محمد يزرعهم، اول حاجة بعادين على الطريق كما كتشوفوا، ما عندهمش الطريق، يعني الصعوبة غيلقى في الشتوى ملي غيمشي يصور، يعني ما يكونش الشتا ديال المدرسه، يعني هذاك كيتسموا في الخلا، يعني ماشي في وسط الدوار بحال يقولوا حنا في وسط الشهر، يعني هذوك في الخلا، يعني كيخرجوا من الشهر وكيمشيو واحد المسافة الخلا باش كيجبروا الاراضي. وعاد ديك الاراضي ما وصلهمش الضوء، ما وصلهمش الطريق، وعاد ديك الاراضي كاملين غدوز فيهم، غيجي تما غيعملوا السد، يعني تما الدولة غتعمل السد. الناس تما اللي مضررين، الماء قليل، غيعملوا لهم السد. ديك الاراضي كاملين اللي قرابين للواد كاملين غيعملوهم السد. فهمتوا كيفاش؟ يعني محمد ما يقدر، اول حاجة ما يقدرش يمشي تما يسكن، لان ما كاينش الماء وما كاينش الضوء وما كاينش الطريق. هذه اول حاجه. وثاني حاجة غيعملوا تما السد، يعني محمد حتى هما الا كانوا غيديو لهم من الارض ديالهم، يعني السد، يعني الدولة خرجت من تما عينوا، عملوا معاينه، عملوا كل شيء، يعني خرجت الميزانيه، خرجوا كل شيء. دابا خصهم غير يبداو فيه، والا كنظنوا الا بداو فيه، كنظن والا ما نكذب الا بداو فيه. هادشي اللي كنظن بداو فيه، يعني تما غيكون السد كبير، حتى خا هاد دراديا سعيد اللي ساكن تمايا في الواد هذيك ما غيبقاش ساكن تما، خاطر الدار غيزولوها له مرة لان غيكون تما السد كبير. فهمتوني؟ هادشي علاش ما يقدرش محمد يبني تما. مهم انا كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، واللي بقى معايا حتى الاخر يعمل لي رقم 1. تهلاو لي فراسكم والسلام عليكم، وما تنساوش اللايكات، partage، comentarios، واخا غير muñecos، واخا قليبات، المهم اللي جا من عندكم سمنو العسل. تهلاو لي فراسكم والسلام عليكم.